السلام عليكم خوتي وجميع المشتركين تاعنا، مرحبا بكم على قناة هواريسات، قناة اللي تعرفوها توجور مختصة في تحديث الأجهزة الاستقبال وتطويرها، فيغ دي ميزاجور كومون فيغ ولي دي شانيتو ميم ديسكريبسيون تاع لي ديمو وميم نفيريفيو حتى ليطا تاعهم سيرفر وميم لي دونكل. كيما راكم تشوفوا معايا سات إليميتي ايكو فيزيون، كيما راكم تقراو هنا شارينغ ليميتي اي تي في 60 موا في او دي 60 موا، يعني فيه 5 حتى هو فيه الاش 265 اللي يقرا اليوتيوب، فيه ميم اونتا ويفي، فيه كما راكم تشوفوا في او دي، فيه افشار ايب تي في. هذا هو خوتي، رايح نقارنوه حاجه خفيفه مع سات إليميتي 300 كما راكم تشوفوا ايبر الاجهزه تقريبا. رايح نشوفوا الفرق اللي بيناتهم. كما تعرفوا هذا اف 300 هضرنا عليه واحد 6 خطرات فلاش نتاعنا ولا اكثر. فيه حتى هو 2 بور يو اس بي، لي زاكسيسوار اللي يجيو معاه. شوفوا هذا مباشر خوتي باش ما كانش الفيديو، لي زاكسيسوار اللي يجيو معاه. هذا هو اونتين بيل كابل اش دي ام اي اون كوموند. هذا خوتي كتجي فيه دوبل تيلو كوموند لافون، مي دوكا راه تجي غير وحده. الجهاز تاع اف 300 تجي فيه اون بورت يو اس بي فرونطال، ساعة ليكتور دو كارت ما عندنا ما نديرو بها حنايا. كاين صح ال ام بي ان يو اس بي بورت يو اس بي اخرى، كاين تاع الكابل ار اس 232، كاين ايثرنت كابل انترنت، كاين اش دي ام اي، كاين الار سي ا في جاك، وكاين بوطون اليمونطاسيون، كاين كابل اليمونطاسيون. هذا هو سات ليميتي 300 ايبر. نلموها سواح من اخوتي باش ما يتخلطوناش صوالحو. فوالا رايحين الان نحلو لابواتي تاع سات ليميتي ايكو فيزيون. هذا جهاز خوتي موان شارع عليه شويه ماشي بزاف، حتى هو فيه 5 هذا حتى هو فيه فيل كابل اش دي ام اي، فيه اون تيلي كوموند بريسك خوتي سي لا ميم. رايح نكومباريو بيناتهم. فوالا هيا ايكو فيزيون، هيا خوتي تقريبا كيما راكم تشوفوا سي لا ميم. هنا برك ديفيرونس هي ما كانش حاجه اخرى، يعني سور هادي تخدم للسات إليميتي 300 وهادي تخدم ايكو فيزيون، وفيه اونتين ويفي كيفاه كيما راكم تشوفوا. هيا اختها كيما نقولوا حنا سي باغي فوتوكوبي. فوالا الوغ الجهاز تاعنا هذا هو ايكو فيزيون، نحلوه قدامكم. فوالا ايكو فيزيون طاسيلي بورت يو اس بي فرونتال، ولكن ما فيهش كوفر ماشي كيما سات ليميتي 300. لي بوطون هذا هو الديفيرونس في الفاصاد. وفي لاريير كيما راكم تشوفوا صح ال ام بي ان بور كابل، وكاين اونتري بور كابل ار اس 232، كاين بورت يو اس بي واحده اخرى، كاين ايثرنت كابل اش دي ام اي، كاين ار سي ا، وكاين بوطون اليمونطاسيون اوف اون، وكاين كابل اليمونطاسيون. يعني خوتي نقولوا سي فوتوكوبي. والفرق اللي راح نلاحظوه في الديزاين، هذا اف 300 شويه صغير وفيه بورت بار يو اس بي، وفيه لي بوطون، فيه هنا ميني اوكي، وفيه هنا بور شونجي لاشين وفوليوم. هذا شو وين جايين ايكو فيزيون باور ميني شين بلس شين موان اوكي، فيه بورت يو اس بي ما فيهاش بورت. يعني خوتي كوتي تكنيك يعني ديزاينيتو، هذه هي لا كومباريزون. يعني خوتي ما كانش فرق. لا كوموند قلنا بريس كيف اونتين ويفي كيف كابل اش دي ام اي كيف لي بيل حتى هما كيف، يعني ما كانش حاجه كبيره.
ديفيرونس كيما وريتكم في لاطاي. ساتي ليميتي 300 صغير، هذا شويه كبير. هذا ساتي ليميتي فيه بورت كوفرت تاع اليو اس بي، هذا ما فيش. وفي لاريير فوتوكوبي. اوكي خوتي، دروك راح نبلاصيو ايكوفيزيون تاسيلي، وراح نشوفوا المينو تاعو، الانستالاسيون تاعو كيفاش يقلع حتى هو ايتو. داكور خوتي، نورمالمون هذا هو. فوالا خوتي، الانستالاسيون مش حاجه كبيره، جوست برونشمون تاع الكتريسيتي معها كابل اتش دي ام اي. وانا راني غادي نخدم بلونطان ويفي، ما غاديش ندير لو كابل. لو كان ندير لو كابل نحتاج نبلاصي لو كابل ريزو، غادي نحتاج غير هادو ثلاثه. ورايح دركا نوريكم كيفاش كونيكتيوها بالويفي، و اون ميم طون نوريكم كيفاش ديروا له تحديث، يعني لا ميزاجور اون ديريكت بلا ما ديروا ني يو اس بي ني والو، السيت اوفيسيال لا والو، جوست بار سيرفر. فوالا راح نشوفوا لو مينو دو ديماراج. راكو تشوفوا خوتي بيان نورمالمون. فوالا ايكوفيزيون نفس ديماراج تاع سات إليميتي. هاد المينو يطلع لك كيما تكونش داير انليز ديشان. فوالا المينو سبحان الله هو كيما راكم تشوفوا، ما كانش حاجه واحده اخرى. كيما وريتكم في سات إليميتي في 300 كيفاش تكونيكتيها افيك الانترنت، راح نوريكم ميم ايسي. سما اللي راه عنده هاد الجهاز هذا ما يبقاش يمشي يشوف سات إليميتي اف 300، يجي لهذا يشوف لانستالاسيون اج كا زد باش ما يشقاش راسو. هذا هو ويفي نتورك كونفيغ. نورمالمون هذا ديجا برونشيتو من قبل، بصح رايح نوريكم كيفاش سون بروبليم. فوالا نتورك، تختاروا هنا خوتي ويفي نتورك، تبلاصي لونتين ويفي تاعك تجي هنايا، وتكون بلاصي لونتين ويفي ديالك، تجي هنا تختار ويفي نتورك، تجي هنا كونفيغ. كونفيغ اوتوماتيكمون راهي اون ترين تشيرشي. كيما الريزو تاعي هذا هو، انا رايح نكتب هنا لو مود باس. فوالا لو مود باس تاعي هذا هو 1 2 3 اش 4 5 6 اش ماجيسكول. من بعد لا بوطون بلو تكليكيو كونفيرمي. هنايا خوتي لينك، اي لينك عصرو لينك. هنايا خوتي نورمالمون السهم رايح يتبدل، شوف كيفاش ولا هذا هو. رايح دروك نديرو له لا ميزاجور. لا ميزاجور خوتي كيما ساتي ليميتي نورمالمون ديرو اوكي. هنا في الريغلاج، ريغلاج نجيو ميزاجور كاينه بار يو اس بي. هنا اللي عنده اليو اس بي ميزاجور في اليو اس بي يديرها هنا. نت ابجريد يعني تدخل للسيرفر اون ديريكت. سبحان الله نفس المينو. فوالا بي في 1507 ا تاسيلي ايكوفيزيون لو 25 جويي 2018. تكليكيو اوكي حتى تتيليشارجا 100% كيما ساتي ليميتي في 300. يعني خوتي جوسكا ماتنون راهو ايدونتيك في كامل تو لي كوتي ابار ديزاين و لاطاي. لاطاي تاعو وحده جوج غير، وفيه بورت يو اس بي الافون فيها بورت وحده ما فيهاش، وفي لي بوطون تاع الفاصاد ماشي كيف يعني جوسكا ماتنون راهو ايدونتيك. فوالا داونلود هاز كومبليت بليز بريس اوكي تو كونتينيي. نديرو وي نفس المينو تاع الميزاجور. خوتي هنا نولي توجور نعاودكم لو ميم ديسك اللي هو il faut pas toucher qui est en train de faire une mise à jour, parce que لا توشيت ولا طفيت بالتيليكوموند ولا ديبرونشيت لابريز تاع الكتريسيتي ولا تفضوا عليه وشعل tu vas tomber dans un problème شويه واعر سورتو في ساتيليميتي. علاه باسكو الدمب تاعو قليل ما كانش، تما خاص بروبليم سورتو خوتي اللي عايشين في ليترونجي صافا دي مردي. تما راح يهبلك شويه، ولكن لكل مشكله تنحل. تما تو لي بروبليم عندهم اون سوليوشن ان شاء الله. غادي ما نقطعش الفيديو حتى يكمل خوتي، تما باش تشوفوا اون ديريكت لايف ما نكوبيش. وسمحوا لي الا طولت عليكم في الفيديو، الله غالب. هذا هو باش نوريكم لي بتي ديتاي كاع لي ديتاي من الصغيره للكبيره، تما باش ما نقطع عليكم والو باش تشوفوا معايا.
انا اون ميم طون رايح نكوبيه باش ما نطولش عليكم. فوالا راح نزيو الابجي في تاعه. مشيت البيضاء. فوالا خوتي سيو الابجي في. هذا لو ميم مينو تاع ستار ساتي ليميتي في 300. نديرو كونيكت. فوالا 5 على لو ميم مينو، يعني خوتي فوتوكوبي كيما راكم تشوفوه راه معايا على المباشر فوتوكوبي، ما كانش حاجه قلعت منه، كاش حاجه قلعت منه. فوالا كنسات مارش تي اف 1. فوالا في اي بي عرب. هذا مارش. وهذا هو. نشوفوا الفيديو لي خوتي. السيستم القديم تاع الرياضي، تكليكيو على فيلم، تختاروا عن فيلم، فيه بزاف لي كاتيجوري، تختاروا فيلم خلوه يطلع. كنا بويسي ما نطولش عليكم، كثر الكونيكسيون تتطلب شويه، تخليوه نتوما يطلع ومن بعد ديروا بلاي. فيه سيت تاع قران والبي اوت كيو حتى هي تطلع. انا غير بوش درتها ريشيرش. فوالا شوفوا الصوت. شوفوا البي اوت كيو اش كيطلع في لي ساتيليت. ما يطلعش، ولكن تولي ديروا لي التحديث اللي درناه دروك تولي عادي خوتي. يعني حاجه تاع قضيه تاع انستالاسيون برك. يعني خوتي واش غادي نقول لكم الخلاصه تاع هذا الفيديو. هذا الجهاز هذا سي فوتوكوبي سات إليميتي في 300، ولكن موانشر عليه بواحد على 150 واحد 1500 دينار، يعني واحد 200,000 150,000 بيناتهم موانشر. نفس الميني هذا فيه 60 مو كيما راكم تشوفوا في الكارطون دياله. واش رايح نقول لكم؟ الاختيار لكم، سما الكليون هو اللي يختار، هو اللي ديسيدي، هو اللي يحكم. وانا ما عليا غير جوست وريتكم ونقول لكم بقيه الليله سعيده والسلام عليكم. وما تنساوش عاونونا بجام وابونيو على هذا الشيء كل خطره جديده باذن الله. السلام عليكم.